نقول لك بلي انا ما يعني ما اقترحوليش يعني باش نكون ضمن لجنة التحكيم. مش سهل، attention، c'est pas facile pour faire partie، ماشي حاجة سهله. يعني تعرف انت باش يعني باش تقيم صوت، لازم يكون عندك رصيد ثقيل وخبره كبيرة في الطرب، لان نقيموا صوت في الاداء الطربي يعني. ولكن يعني حتى باش كي نشوفوا البرامج، يعني لما نشوفوا الاغاني، يعني حتى الاغاني، يعني المدرسة لازم يكون حاجات، يعني ما نسهلش le candidat، ما نسهلوش باش يولي مطرب غدوه، نعطي له الصعب يعني. لكن انا شوف، انا باش يعني شوف، فيها لازم يكون برنامج عربي محض، جزائري محض، تراث، اغنية ثقيلة اللي فيها طبوع، اللي فيها c'est là وين تقول مدرسه. اما si tu fais des trucs en anglais.